صافي هنايا البنات عندي المقادير، عندي هنايا نص كيلو ديال السميده وزدت عليها واحد كاس ونص ديال السميده البيضاء، هنا درت واحد الفاني، هنا درت شوية د الملحة، وضفت هنا معلقه ديال السنيده على حسب الذوق نتوما شنو بغيتو. عندي واحد الخماره حمراء، وعندي هنا معلقه ديال الخميره ديال الدار. ديال معلقه ونص اللي درت انا، ديروا نتوما داكشي اللي غادي يخمر لكم البغرير. هنايا ضفت الماء، عندي هنايا 2 كيسان ديال الماء ديال العنبه على حسب نتوما اشنو مازال غادي نزيد. صافي غنخلط هاد المكونات. وهنايا ضفت عليه كاس ديال الجزر طحنته في مونينيكس مع شوية ديال الماء دافي. غنخلط مزيان هاد المكونات. صافي البنات انا طيبته، شوفوا كي كيجي اللون ديالو صراحة هائل. جربوها البنات غادي يعجبكم. وشكرا لكم البنات، كنتمنى تشتركوا عندي في القناة، تفعلوا الجرس وديروا لي واحد j'aime، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. وشكرا لكم بزاف.